وكي تسواليم ذيوني مفرج النظام إيد يرزن ذي المدية أكنا ديوالي تمرية ساكيني غير la JSK أكوز الأولمبيك المدية أسيد نسل. تعرف Kabylie News Télévision؟ الله يبارك، وخدمة شابة وربي يوفقكم إن شاء الله. وأنت يا واش تشوف في الماتش نتاع اليوم؟ الماتش تاع اليوم إن شاء الله يكون المدية إن شاء الله. oui. وإن شاء الله يكون كاين يكونوا خاوه بيناتهم، ما يكونوش كاين مشاكل ان شاء الله. السلام عليكم خويا. وعليكم السلام. خويا خاصكم والو؟ ربي يسترك خويا. روحوا نشري لكم les jeux. والله غير ربي يسترك خويا. مليح. والله غير هذيك ما ça fait plaisir. يعطيك ما تمنى. très bien صحيت. الناس قبيل والله ما شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله في كل بلاصة هكذا. لازم برك تكون ثقافة بين الناس. ما شاء الله الناس الله يبارك. donc ما لا décidé باش تربحوا. ان شاء الله نربحوا اليوم، علاش لا؟ ولا خسرتوا ما فيه والو. ما معليش. prochaine fois بالك تربحوا، c'est comme ça. ان شاء الله. ما تعبتوش ملي جيتو من المديه؟ ما كاش، كان واحد 2 heures هكا. جبتوا un bus ولا كيفاش؟ un bus. ما خروبه لا تيزي. très bien. جبتوا جماعة هكذا. انا 3 personnes. 3 personnes. صحاب صحاب جينا déplacement باش نشوفوا المديه. ومازال كاين ومازال مازال يزيدوا يجوا. تما حنا اللي جينا البارح ما جيناش اليوم هنا. très bien، مرحبا بك. سلام سلام خويا. JSK Kabylie. والله ما شاء الله. السلام عليكم. très bien مليح. مازال ال retour. هذا هو. الله يبعد المشاكل. حنا ماذا بينا ما يكونوش كاينين les problèmes. القسمي محمد السعيد سكري زوج.